اطيب ساندويش دجاج، طريقة هذا الخبز الرهيب، رهيب الطعم، فد شي، جربوه كلش راح يعجبكم. طحين جميع الاستعمالات، شكر، خميرة، مي. هسه نخلي الملح ونعجنها فد 10 دقائق، وهيك صارت عندنا. هسه نغطيها ونخليها فد ساعة. عندي هنا صدر دجاج مقطع بهذا الحجم، زيت، مجموعة بهارات راح اكتبها جوا الفيديو، وياها ملح. نغطيها ونخليها فد ساعة بالثلاجة. بعد ما اختمرت نقطعها. هسه نكورها، نغطيها ونخليها فد 20 دقيقة. نخلي شوية طحين، نفردها شوية، تصير عندنا بهذا الثخن. طبعا اليوم استخدمت التندوري من شركة امبليوم، والحلو بيه الحرارة من الداخل ومن الخارج حتى الشي يستوي مضبوط. طبعا تجي وياه بعض الهدايا. الصينية مال الفرن نخلي بيها صدور الدجاج، نخلي قوة الحرارة أقل من النص بشوية هالقد. نقص شوية من هنا، يطلع عندنا هيك صوص، راح اكتب مكوناته جوا الفيديو. الدجاج بعد ما استوى نخليه باللفة: طماطة، خس، بصل.